السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله بنات بزاف في الفيسبوك طلبوا مني الطريقه ديال البريم، كيبقاو يسولوا عليها بزاف ما كيعرفوش ليها، اللي كيكونوا باقيين عمرهم ما خدموا ما عارفين حتى الحرير اللي كيخدموا به. الحرير اللي كنخدموا به الراندا هو هذه الصابره كدير 3 دراهم فيها جوج ملاصقين كيديروا 3 دراهم. وكاينه هاد البرا رقم 5 كدير نص درهم، والفنيت باش كنشدو باش نخدمو. صافي هاد الشيء هو اللي كنخدمو به الراندا. دابا ان شاء الله غنوريكم الطريقه ديال البريم. كتشدوا الصبع ديال رجليكم الكبير. انا دابا غنوريكم في الايد بين الصبع الكبير كتدوروا عليه الخيط بهاد الطريقه بحال هكا. كتشدوا الصبع وكتدوروا عليه الخيط بهاد الطريقه، وكتاخذوا القياس ديال الطول اللي بغيتو. كتقطعوا الخيط وكتنقصوا منه، كيكونوا فيه 4. كتجيو هنا كتنقصوا واحد، كتجروا واحد بهذا الشكل. كتخليو الخيط داير الحرير داير على رجليكم، وكتنقصوا خيط واحد منه. كيبقاو عندكم 3. هذاك الواحد ما كترميوش، كتخليوه حتى كتزيدوا عليه جوج اخرين وتبرموه. كتجيو هنا كتشدوا هنا القنت ديالو، كتدوروا عليه اصبعكم بحال هكا على هاد الصبع، وكتجيو للجهه الاخرى كتشدوا من القنت ديالو وكتدوروا بحال هكا على هاد الشكل. كتدوروه 3 المرات بحال هكا العكس ديال ايديكم، ما كتجيبوش عندكم، كديو الجهه الاخرى اللي من اللي كتدوروه 3 المرات بهاد الطريقه. ثانيه كتزيدوا المره الثالثه كتشدوا هاد الخيط اللي دورتوه كتدوروه في صباعكم بحال هكا باش ما كيتحلش، وكتجيو للجهه الاخرى كديروا نفس الطريقه. كتشدوه من القنت كتدوروه 3 المرات، وحده جوج 3. هاد الطريقه سهله، ولكن خاصكم تبقاو تعاودوا فيها باش تعودوا عليها. وكتشدوهم بحال هكا بجوج من القنت، وكتدوروا الخيط دابا عندكم العكس. كتجيبوا عندكم هنا وحده جوج 3 صافي، وكتحيدوا من الصبع وكتجروه بهذه الطريقه بحال هكا. كتجروه كديروا اللي بيديكم بحال هكا كيتقاد. صافي كيجينا على هذا الشكل. غندير معكم واحد اخر. كناخذوا القياس ديال الحرير اللي بغينا، كتدوروه على الصبع بهذه الطريقه بحال هكا. الصبع ديال الرجل كتدوروا عليه الحرير، كتجروا القياس اللي بغيتو، كتقطعوه وكتنقصوا منه خيط. كيبقاو فيه 3، ما كتخدموش ب4. ملي كتعلموا راه كتقدروا تبداو تخدموا بجوج. دابا في الاول كديروا 3 الخيوط. كنشدوا القنت ديالو، رجعي شويه اللور من هنا، وكنجيو عندنا كنجروا الخيط بهذه الطريقه بحال هكا. ندوروه نبرموه الاولى، ماشي عندنا العكس. كنجروه العكس ديالنا بحال هكا. وحده ثانيه 3 صافي. وكندوروه على يدينا على الصبع ديالنا بحال هكا باش ما كيتحلش. وكنرجعوا للجهه الاخرى كنشدو من القنت، ما تزيريش بزاف راه خفي شويه الخيط. وكندورو 3 المرات. الاولى كنزيدو الثانيه، المره الثالثه كنديرو 3 المرات، وكنشدو جوج بحال هكا. وكنرجعوا دابا كنديروا العكس، كنجيبوه عندنا بهذه الطريقه. المره الاولى كنديوه للجهه اللي ملهيه، المره الثانيه كنجيبوه عندنا كنديروا 3 المرات صافي. وكنجروا الخيط
كنشدو كنجرو بيدينا بحال هاد الشكل باش كيتقاد صافي، وكيجينا على هاد الشكل. الصبرا كتكون على هاد الشكل. كنت وريتكم غير جهه وحده، دابا كيكونوا جوج ملاصقين بهذا الشكل. كنتمنى هذا الشرح يكون واضح وينال اعجابكم، وشكرا.